يا ميت اهلا وسهلا، نورتونا. اهلين فيكي. انا ماني عارفه شلون بدي اتشكرك للمرة الثانية انك استقبلتي سالي عندك. عن جد يا رولا تسلمي لي، كلك ذوق، وانا حبيتك من كل قلبي. ولو اهلا وسهلا، بعدين نحن مو اهل ومو اتفقنا ولا نسيتي؟ لا شو انسى ما انسى. على شو اتفقتوا؟ رولا بدها تعمل صفحات على الانستا والتويتر. والله ماني فهمانة عليكم شيء. اشرحي لها، بعدين لا تنسوا اليوم عازمتكم بعد الظهر، تعالوا. ايه؟ لا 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 ما في داعي، بيكون جوزك جاي من الشغل وبده يرتاح، خليها لغير يوم. ايه ايه okay رولا، هذا الوقت كثير منيح. طبعا اذا ما فيها ازعاج. لا ولو، اهلا وسهلا فيكم. Bye Bye. ايوه المي ماشية من تحتك يا ام وسيم وانت مالك خبر. اجتماعات وعلاقات وقصص. ايه انا بفرجيكم. يعني معقولة انت يا رولا بيتك محصن وعين الله عليه، بتفوتي عليه مع هبه ودب وبتخربيها على حالك؟ شو قصدك يعني ام وسيم؟ ليكي مالي خلق ابدا حكي الالغاز تبعك. ها قصدي على هاي البنت قرايبتها لام ليلى، معقولة بتضربي سحبة معها وطالعة فايتة لعندك بطعمة وبلا طعمة؟ لك يا هبلة، بنت أصغر منك وأحلى منك وأول طلعتها بكرة جوزك عينه بتلعب عليها. وبدك ما تواخذيني بهالكلمة، أنت يعني عم تكبري وجمالك. شو هالحكي البلا طعمة أم وسيم؟ بعدين تعي لهون، أنت شو بيعرفك بهذا الحديث لو ما بتتنصتي علينا وتراقبينا؟ لك من كل عمرك يا زبيبة ما بتبطلي هالحركات أنت. بعدين ليكي حبيبتي اسمعي كثير منيح ام وسيم، انا ان كنت كبيرة ولا صغيرة رح ضلني حلوة بعين جوزي، وبعدين ما في وحده بتعبي عينه غيري، فهمتي بقى؟ ايه طولي بالك طولي بالك، انا عم بحكي مشانك ولا مصلحتك. بعدين انا يا رولا انا بتنصت، انا الي بهاي العوايد؟ الله يسامحك، انا كل اللي عم قوله كرمالك وبس كرمالك، وانا لا ناقة لي ولا جمال، بس الرجال كلهم بيحبوا البنات الصغار مثل ما بتعرفي، وأنا وياكي ما بدنا نضحك على بعض، عم نكبر بالعمر، فلذلك ديري بالك على جوزك. وأنا بس علي أقدم نصيحة، ها؟ بس نصيحة. ماشي الحال، سمعنا النصيحة. على فكرة أنا بقبل بكاسة عصير، لأنه إلي ساعة عم بلعي وأعطي نصائح وإرشادات، بيطلع لي كاسة عصير.